مرحبا وكيف الحال؟ إذا كرشك كبير ومنفوخ مش مشكلة، وجاهة. وإذا طاقتك منخفضة ورغبتك الجنسية قليلة منمشيها. وإذا عندك قدرة الانتصاب ضعيفة جدا لا تخاف، ما حدا غريب رح يدرى فيها. لكن المصيبة لما يطلع لك ثديين يتسابقوا مع بطنك لا يخبطوا اللي أمامك ويصير عندك تثدي الرجال. بحلقتنا اليوم نحكي عن هذا الموضوع بالتفصيل اللي بيعاني منه 45% من الرجال. 29% منهم عندهم كرش منفوخ وكبير وبتسابق معاه ثديين اللي موجودين عنده، بينما 8% من الرجال تشافوا وزالوا الثديين بكل بساطة بالحمية والتغذية. 8% رغم انهم في الوزن المثالي بيعانوا من المشكلة. بحلقتنا اليوم حنحكي عن كل ما يتعلق بالتثدي، حنحكي عن أسباب التثدي، عن ما هو التثدي، عن الطرق الثمانية لعلاج التثدي أكيد بدون أدوية وبدون جراحة. هنحكي قديش الوقت اللازم حتى ينزال الثديين عندك من خلال التغذية، وهل الرياضة دور في إزالتهم فعلا ولا هي شعوذة. بالإضافة حنحكي إنه هل التثدي لما تزيله بالعمليات الجراحية ممكن، وإذا زلته ممكن يرجع لك. في بداية حلقتنا اليوم شاركنا بالتعليقات، هل أنت من الناس اللي كان عندك تثدي وتخلصت منه؟ كيف الطريقة؟ خلينا نستفيد معك. بالإضافة هل أنت من الناس اللي خضعت على العملية الجراحية وهل رجعت لك ولا أمورك تمام؟ إيش مشكلتك وكم سنة بتعاني من التثدي؟ كل هذا خلينا نتناقش فيه تحت في التعليقات. في بداية الحلقة أكيد جيب ورقة وقلم، فنجان قهوة، خلينا نحكي عن كل التفاصيل. التثدي عند الرجال أو الكينيكوماستيا ظاهرة بتصيب الرجال، ببرز فيها الثديين عند الرجل ليصبحوا زي ثديين الأنثى. مشكلة هرمونات بزيادة الإستروجين وانخفاض التستوستيرون، مشاكل في الكبد وزيادة في مقاومة الإنسولين وزيادة الإنسولين في الجسم، أو إنك بالغلط مخربط بين حبة البنادول وحبة منع الحمل. كل هذا بيؤدي لبروز الثديين وزيادة المعالم الأنثوية عند الرجل. إذا بدنا نحكي عن الأسباب العامة لإصابة الرجال بالتثدي فهي أسباب كثيرة. بدايتها أنك بتاكل كثير كميات من السكريات والنشويات، فصار عندك مقاومة إنسولين. مقاومة الإنسولين بتؤدي لتلف الكبد، وتلف الكبد معناته دهون على الكبد، وهذا معناته في زيادة في التستوستيرون، انخفاض التستوستيرون وزيادة في الإستروجين. إذا عندك أمراض في الخصية وقلة إفراز في التستوستيرون فنتيجة حيصير تثدي. إذا أنت من الناس اللي بتلعب حديد وبدك يكبر ثدييك أو صدرك يكبر بطريقة كويسة وعمالك بتاخذ زيادة تستوستيرون، فزيادة الإستروجين اللي حتنتج عندك حتؤدي للتثدي. إذا أنت من الناس اللي بتشرب الكحول فهذا هو سبب التثدي. بالإضافة لزيادة الوزن تحديدا في منطقة البطن، بالذات اللي عندهم كرش الوجاهة تبع الكبد الدهني. أضف إلى ذلك اللي بياخذوا أدوية الضغط بصير عندهم من الآثار الجانبية للدواء التثدي، أدوية الكوليسترول بتعمل تثدي، وأدوية الاكتئاب. وهون خلينا نتناقش عن إيش هي الطرق لعلاج التثدي، وبالمعية لما بتعمل هذه الطرق بتشفي الكبد الدهني كمان. أول هذه الطرق هي إيقاف تناول السكريات والنشويات، وتحديدا الفواكه، لأنه سكر الفواكه هو الداعم الأول لتلف الكبد عندك وتراكم الدهون فيه. فلما توقف الفواكه والسكريات بنخفض بطريقة مرعبة الإنسولين، والإنسولين هو اللي بيبني الدهون في الجسم، فبتعطي فرصة لأنه يتوقف زيادة حجم الثدي عندك ويبدأ يتناقص. النقطة الثانية انك انت تخسر وزنك، وتحديدا تخسر الدهون. لما بتخسر الدهون انت بتقلل كمية الخلايا اللي بتفرز استروجين في الجسم. كلامي مزبوط، خلايا الدهون بشكل عام الموجودة عندك في بطنك وموزعة في كل جسمك بتفرز استروجين، فكل ما زاد وزنك معناته كمية الهرمونات الأنثوية اللي بتمشي في دمك بتزيد، فخسارة الدهون هي أحد أهم الأسباب لخسارة الثديين والتثدي عند الرجال. أما النقطة الثالثة فإنه ناكل كميات كبيرة من الخضار، وتحديدا الخضار الصليبية. تمتاز الخضار الصليبية في وجود مادة فعالة اسمها DIM، وهذه المادة بكل بساطة بتساعد الكبد على تنظيم هرمونات الجسم، فبتقلل الاندروجين والتستوستيرون عند الإناث، وبتمنع أو بتقلل الاستروجين عند الرجال. فأنت لما بتاخد كميات كبيرة من هاي الخضار الصليبية، عم نحكي عن الخس، عم نحكي عن السبانخ، عم نحكي عن الزهرة، عن البروكلي، عن الكرفس، بالإضافة للكيل، كل هاي الخضار الصليبية بتمتاز باحتوائها على كميات رهيبة من الدي اي ام، اللي بكل بساطة بيساعد على تنظيف الكبد ومساعدته في القيام بعمله لتخليصك من الاستروجين الزايد اللي بيسبب لك التثدي. أما النقطة الرابعة لليوم فاستهلاك كميات كبيرة من الألياف، يعني تستهلك لك من 7 ل 8 أكواب من الخضار وتحديدا الورقيات في اليوم. الورقيات بكل بساطة أو الخضار الصليبية مليانة بالألياف، الأفوكادو مليان بالألياف. هذه الألياف أول إشي بتعطيك شعور بالشبع فبتساعدك تخسر وزنك.
الشغلة الثانية إنها بتساعد البكتيريا النافعة على استهلاكها، وبالتالي بتعطيها طاقة وبيزيد عددها. البكتيريا النافعة بتصنع هرمون السعادة اللي بيصنع هرمون النوم. نوم كويس معناته خسارة وزن أسرع، لكن مش هذا سبب استهلاك الألياف هون. حنستهلك الألياف هون لأنها بتمنع امتصاص الأستروجين اللي بيطرحه الكبد في القولون، وبالتالي بقل الأستروجين عندك في الدم وبتخلص منه وبتقل عندك مشكلة التثدي. الشغلة الخامسة لليوم انك بكل بساطة تاخذ او تزيد من تفعيل التستوستيرون عندك في الجسم. تفعيل التستوستيرون او زيادة انتاجه بالجسم ممكن يتم من مجموعة من الطرق. اول اشي نبتعد عن الاشياء اللي بتعرقل افرازه، يعني بكل بساطة الصويا والاشياء المعدلة وراثيا والمليانة بمادة الجلوفوسات اللي هي احد المبيدات الحشرية بتنعطى لهم. الشغلة الثانية انك تستهلك المغنيسيوم. استهلاكك ل 400 ملغ المغنيسيوم بيزيد من التستوستيرون الموجود عندك في الدم. الشغلة الثالثة انك تستهلك مصادر غنية بالزنك، فالزنك بيزيد وبوست لموضوع التستوستيرون من الخصيتين. واخيرا انك تتعرض لاشعة الشمس او تاخذ الفيتامين د يوميا. اما النقطة السادسة فبكل بساطة تنظيف الكبد. الكبد هو المسؤول عن تنظيم الهرمونات عندك في الجسم، وهو اللي بقلل الاستروجين عندك، فضروري تنظفه من خلال انك تاكل الخضار الصليبية وهي حكيناها في بداية الحلقة. 2 تاخذ مصادر غنية بالفوسفور زي الثوم والبصل، زي انك تاخذ الفطر، كل هدول بيساعدوا على صناعة الجلوتاثيون مضاد الأكسدة الأقوى في الجسم. ممكن تستخدم الفلفل الأسود والكركم لأنهم كتير ممتازين في عملية دعم وظائف الكبد. البقدونس والهندباء والكزبرة ممتازين جدا في دعم تنظيف الكبد لنفسه. بعض الأعشاب زي الميلك ثيسل أو الستينج نيدل برضو كمان بتساعد في التنظيف، والأهم من هيك تعطي مجال للكبد يخسر الدهون الموجودة داخله من خلال تقليل السعرات والتزام بحمية الكيتو. أما النقطة السابعة لليوم هي للناس اللي نزلوا كتير في وزنهم، ضلوا 5-6 كيلو، ومع ذا انه اختفى بطنه لسه ثديينه بارزين الامام. انت ضل عندك الدهون موجوده في ثدييك بالاحرى ومش قادر تخسرهم لانه صار عندك الحرق بطيء جدا، فانت لازم تزيد هرمون الليبتين عندك في الجسم. هرمون الليبتين هو هرمون الشبع، واللي انت لانك بشكل عام دائما صايم بنغزل وبنخفض مخزونه، واللي بيرفع هرمون الليبتين عاده هو استهلاك سعرات عاليه او النشويات. بامكانك بكل بساطه في هاي المرحله الاخيره اللي ثابت فيها وزنك انك تزيد كمية النشويات في اكلك وتخليها كل اسبوعين مرة، ويكون تقريبا كربوهيدرات بحدود 100 جرام. ما بتاخذ معاها دهون حتى ما تخلي الدهون هاي ترجع تتخزن في ثدييك. بكل بساطة بتاخذها، يعني بتاخذ رز ابيض مع علبة لبن والسلام ختام. هذا الكمية الكبيرة من النشويات حترفع عندك الليبتين، واذا عملت بعديها تمرين رياضي بترجع بعديها على الكيتو ثاني او ثالث يوم. على كل هاي الحركة بتخلي جسمك يرجع على الحرق من جديد في آخر 5 كيلو، وبالتالي تخسر الدهون المتبقية في الثديين. أما النقطة الثامنة والأخيرة هي ممارسة الرياضة. هي أقل النقاط هذه أهمية، ولكن هون بدنا نحكي عن ممارسة الرياضة على شقين. الشق الأول أنك تمارس تمارين الكارديو في منطقة الصدر، يعني تمارين السباحة أو حتى تمارين الأوزان أو البوش أبس لكن تعداد عالي. هذا حيخلي حرق لكميات أكبر من الدهون، لأنه التمرين فترته طويلة وعماله بيستهدف الأنسجة والعضلات الموجودة في الدهون. هيكون حرق الدهون في كل الجسم، لكن هاي العضلات هي أبدأ تحرق الدهون اللي حولها، لأنه أسهل نقل الأحماض الدهنية لهذه العضلات. الشغلة الثانية انك تمارس التمارين المقاومة اللي بتزيد الكتلة العضلية، فانت لانه عماله بقل منطقة الثديين بيصير في ترهل، فما في افضل من انك تعبي هاي المنطقة مش سيليكون، تعبيها عضلات. وعشان هيك لما بدنا نجاوب السؤال هل الرياضة بتزيل الثديين وتمارين البوش ابس او تمارين منطقة الصدر وعضلة البكتوراليس، اكيد الجواب هي اشي هامشي جدا. الاساس انك تنظم هرموناتك، ولا يمكن تنظيم الهرمونات بالرياضة. تنظيم الهرمونات بيصير من خلال ايش؟ انك تعدل اكلك، والتمرين الرياضية بتساعدك في هذه الخطوة من خلال شد الجلد وزيادة الكتلة العضلية في مناطق الثديين. اما جواب على السؤال متى ممكن يزول ثديي اذا انا عملت الخطوات هذه، اكيد بزول ثدييك بس تخلص كل الدهون الموجودة في منطقة البطن والارداف، بروحوا بعدين الثديين. فهو فترة طويلة بدها تاخذ الفترة كاملة اللي انت بتنزل فيها بالوزن لتوصل لوزنك المثالي. اما الجواب على اخر سؤال لحلقتنا لليوم، في حل سحري سريع يحل لي المشكلة اني اعمل جراحة واخلص منها؟ طبعا في، بانك تروح عند دكتور جراح بيعمل لك جرحين وبطل لك الدهون الموجودة. لكن السؤال، بتعرف انه 50% ل 60% من الناس اللي بيعملوا الجراحة بيرجع لهم ثديانهم من جديد؟ بكل بساطة لانك ما حليت اساس المشكلة اللي هي اضطراب هرموناتك اللي بتسببه مأكولاتك. بداية حلقتنا اليوم
اكتب لي في التعليقات خبرتك في الموضوع، هل انت عندك ثديين وهل حاولت تشيلهم؟ هل عملت العملية وعلى الفاضي؟ هل انت من الناس اللي عمالهم بيكبروا وانت خايف وخفان عقلك وعندك ضعف جنسي؟ خلينا نتناقش في الموضوع مع بعض. وبنهاية حلقتنا لليوم، إذا شفت المعلومات اللي بالفيديو مفيدة أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، لأنه زكاة العلم نشره. وما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس على إشارة الجرس، حيجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة لك. وأكيد أكيد ما تبخل على حالنا بأنك تعملنا لايك، لأنه إحنا بتشجيعك بنستمر، وبدعوك تنضم لعالمنا الرائع بالفيسبوك عالم سمارس كيتو أند فاستنج بلانت، وبتقدر تتابعني بالإنستغرام وسناب شات وتيك توك وتويتر. وأكيد كل ما في الحلقة من معلومات ومراجع موجودة في المقال المثبتة في التعليقات، وموجودة بصندوق الوصف. وإذا بدك معلومات إضافية عن كيفية علاج الكبد الدهني وتنظيفه من السموم، اكبس على الرابط اللي هون. بشوفكم إن شاء الله في الحلقات القادمة، ومع السلامة، بأمان الله، باي.